السلام عليكم المتابعين ديالنا، كي دايرين؟ مزيان؟ صحه؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. كما كتلاحظوا معايا تجيني هاد التليفون هذا، جاب شوية واحد ال client. بغيت نعطيكم غير شي نصائح في هذا الفيديو هذا باش تتفاداو حتى نتوما ديروا نفس المشكل، لان اغلبية الناس ما كيفهموش التليفونات، كيديروا مشاكل. على اين التليفون هذا، السيدة اللي مولات التليفون ربي يحفظها، عرفتوا علاش؟ نقول لكم علاش. التليفون هذا كان عندها وسخن ليها بزاف، وملي سخن ليها بزاف ما عرفت ما دير. شنو دارت؟ حلات الدار ديال التليفون ومشات باغا تقلع la batterie، على اساس تحيد la batterie زعما باش يبرد التليفون، وما عرفتش بلي التليفونات هادو batterie intégrée. الا ما كتعرفيش ليه ما يمكنش لك تحلية. المهم خصك دير الحريفي باش يحلو ويحيد la batterie. هي شنو دارت؟ ما عرفت شنو قال ليها راسها، مشات هزات شي موس بحال هكايا، هزات موس مشات كتقلع في la batterie من هنا باش تقلع عليها، وجات لهاد البلاصة هادي. كما كتلاحظوا معايا هاد البلاصة هادي، شوف كيفاش ولات فرقعه. شوف معايا la batterie كيفاش كيكون من هنا، وشوف معايا هنايا كيفاش ولا. جات كتقلع كتقطع la batterie من هنايا، ما عرف تسحب ليها la batterie حدو هنايا، هو راه كاينه سمطه دايزه بحال هادي دايزه ال carte mère، وهي ما عرفاش. هاد السيدة ربي يحفظها، عرفتوا علاش؟ نقول لكم علاش. حيت كون جاب الله كنت قبات هاد la batterie هذا، الله يستر، عينيها غيمشيو، عينيها غيمشيو. علاش؟ حيت la batterie فاش كيتقب فيه شي مواد خطيرة جدا، une fois كيشموا الاكسجين كتشعل فيهم العافيه. هذا بمثابة قنبلة عندك في الدار، عندك في التليفون ديالك. هذه الا ما عرفتيش كيفاش تخدمو غتفرقع عليك، الله يستر. لهذا بغيت نوصل لكم رسالة انكم ما عمركم ديروا شي حاجة ما كتفهموش ليها، لان ربي السيدة حفظها، والله حتى حفظها. حيت هذا الشيء هذا كيطرى الحريفيه حنايا، كيطرى لينا، كتبغي تحيد la batterie غير كتقيسو شوية كيتفرقع عليك، غير كتثقبو شوية كيتفرقع عليك في عينيك. المهم غادي نخلي لكم فيديوهات باش تاكدوا، باش تشوفوا بعينيكم شنو كيدير هذا الفيديو هذا. راه غنحط لكم فيديوهات في الاخر هذا الفيديو هذا. ولهذا كنصحكم، كنصح جميع المتابعين ديالنا انهم ما يديروش هذه القضية اللي دارتها السيدة هذه. حضيو راسكم، حضيو ولادكم، وهذا الفيديو صيفطوه للعائلة ديالكم، صيفطوه لصحابكم باش يحضيو حتى هما ريوسهم، ما يديروش اي حاجة قالها لهم راسهم. هذا ما كان، نتمنى الفيديو قد نال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.